الشوافات والشوافين، هذا الفيديو ما غيعجبكمش اكيد، لانه دابا ما بقيتيش اختي محتاجه تمشي عند الشوافه او الفقيه باش تضربي الكارطه. خلاص غديري تصوري الكف ديال يدك وغادي تصيفطيه لل ChatGPT كيف كتشوفي، وغادي يصدمك، غيصدمك صدمة عمرك. فخرج انا الصراحة ما كنامنش بقراءة الكفوف وداك الشيء، المهم هذا في نطاق الترفيه شوية. المهم نتوما جربوا وقولوا لي شنو خرج لكم في الكومونتيرات، ضروري بغيت نسمع كل واحد شنو تقال ليه. ها هي هاد البنت هادي امريكية دارتها مع ChatGPT، قالت لكم تصدمات، عطاها داكشي ب les détails. اليكم الكومونتيرات. النقطة ديالك غير واحد، هذا سؤال زوين حيت خلاني ندوي على واحد اللعيبة مع هذه. غبرت عليكم شحال من حاجة باغي ندوي عليها وما ما جابتهاش الفرصة. دابا حنا الاخوان ولينا كنعتمدوا على ال AI بشكل كلكم يمكن راه انستالين ChatGPT. هذا الله يرحم لكم الوالدين، ردوا من البال هذاك ال AI، ردوا البال من ChatGPT وهذاك الشيء. اقسم بالله لا تنهضر معاكم، والله الا ردوا البال من هذاك ال AI، وحق الله راه تيزرف. والله العظيم انا تجربتي معاه ChatGPT تنبقى نخدم به وشي حوايج تنكون عارفهم وتيبدا هو تيرون، راه تيرون. والله العظيم ردوا البال من ال AI، راه ما تبقاش معتمدين عليه 100% في حياتكم، راه كيزرف.